صباح الخير والورد والياسمين والأزهار والطبيعة والجمال ووديع. إن شاء الله اليوم طريقة جديدة، البلاصة جديدة ان شاء الله. مازالين بايتين في هاد الجهة هذه اللي كتحمق، حدا barrage الوحده. عرفتي وما سخيناش بهاد ال gîte هذا، كيحمق، فيه واحد السكات بوحديتو، واحد المنظر، عرفتي، وبقينا كنشوفوا راسنا بحال كنشوفوا في شي بحر داير بشي جبال، عرفتي، tellement النهاية ديال هاد السد ما كتبانش لينا بعينينا. وديا كيوجد لنا la moto، allez. سيري. اكسيري. يلا بنتي، يلا يلا يلا، مشى الحال، يلا. هاني اللي جات. شميش صبحت هاد النهار؟ مطلقنا، شعلتي l'intercom؟ آه. شدي ال casque ديالك من تحت. اه، نشد ال casque. راقينا قبل نتحركوا. والله العظيم بزاف. يلا. بزاف، يا بسم الله، أوب أوب. أوه. أوب. الحفظ أوب. الله. أوف. يا بسم الله، نتوكلوا على الله. يا بسم الله، allez، اتهبط من هاد الهبطه هادي؟ اه، نهبط منا. آه. غادر او غامر، غامر او غادر، العكس. اويلي على غامر او غادر، شوية علينا. الله يا ربي. كتحرك، كتهوى واحد شويه، ماشي بحال اه، غير l'avantage ديال هاد les jaquettes بحال هكا، غير كتحرك واحد شوية صافي كيبدا يدخل الهواء. عندنا هاد الهبيطه هادي من هنا مختصره، ولكن هبطه حادة وفيها هاد شوية ديال الحجر في الطريق، donc تنهبطو غير بشوية علينا وصافي. شحال دابا هادي؟ الساعة 12. oui، 12 pile. هبيطه هادي. هبيطه حادة. حادة جدا. طق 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 طق. Allez، ووهو. الله، شوية الهواء. آه، شوية الهوا، ووهو. Je pense خاصنا نحيدو les doublures. انا بعدا غير غادي نوصل غادي نحيد doublure ديال الجاكيطه بعدا الفوق، حيت ما يمكنش. غادية فيها الشك. مركز المجاعرة، المجاعرة، نعم. تحية الناس ديال المجاعرة، ديال سيدي أحمد الشريف، ديال مرجانة، ديال الدبيشات، الغوازي، ديال مولاي بوشتا الخمار. كتعجبني هاد السمية بخبارك. مولاي بوشتا الخمار. واعرة. شوف اليمين. صراحة زوين بزاف، حتى اللون ديال الماء ديالو. اللون ديال الماء ديالو في شكل spécial. واو. خصنا شي نهار ندير لكم شي فيديو اللي يكون هكا طويل، شي ساعة ولا ساعتين، من اللي نديرو ال départ حتى نوصلوا لشي بلاصة. يعجبني الحال، حيت كنشوفوا بزاف ديال الحوايج اللي ماشي دائما الكاميرا كتكون مشعوله، وماشي دائما كيكون يمكننا نرجعوا نصوروا ولا شي حاجة. تجي زوينة بصح، ساعتين ديال الطريق c'est magnifique. ساعتين فيلم هندي. ولكن شكون اللي يتفرج فينا؟ ايوا، هذا هو المشكل. شكون اللي عنده الخاطر لينا ساعتين وهو كيتفرج في شي طريق؟ ما يمكنش. اوه، c'est magnifique. الله، الحياة اخويا، الحياة. تاوني. دخلنا من داك الطريق هذيك على الشمال، وهي تبان لنا واحد الطريق كي دايرة مكرفسه، ما فيها صراحة اللي يضرب شي off-road دابا. والله الا off-road يه، يعني اللي باغي يدير شي off-road راه صالحه له 100%. حنايا كان الهدف ديالنا انا نمشيو بشوية في الطريق، نشوفوا الطبيعة على اليمين على اليسار، نوقفوا في الخضوره، ولكن راه واحد الطريق عرفتي لا علاقه، vraiment لا علاقه. هذه c'est الطريق ما بين سد الوحدة وتاونات، مرورا بهذاك شنو سميتو ديك اللي قلت لك السمية اللي كتعجبني، مولاي بوشتا الخمار. donc هذيك الطريق راه شوية مكرفصه، زعما للناس اللي كيبغيو يعرفوا l'état ديال الطريق قبل ما يمشيو يا بالطوموبيل يا بحاجة اخرى. هو déjà هاد الطريق هادي في الفيديو، كيف ما قلنا لكم في الفيديو اللي فات، وتشكينا لكم منها حيت كلها محفره وضيقه، وشي طالع شي هابط، وعاد الاخرى عاوتاني كفس. بالرجوله ما فيها لا يولي وقع لي داكشي اللي وقع لنا ملي كنا ماشي لل cathédrale. لا ما لا لا، ما بغيتش، ما بغيتش، ما بغيتش. النار. ما بغيتش، ما بغيتش. donc اختارينا اننا نمشيو، واخا غادي نطولوا علينا الطريق واحد شويه، mais نمشيو في طريق plus ou moins احسن. mais مازال ما عارفيناش واش plus ou moins احسن، حيت دابا غادي نرجعوا في الطريق ديال قرية با محمد، وديك الساعات كاينه واحد الطريق على اليسار غادي نجربوها ونشوف. وقفنا هنايا في كوكب زمردة. وارين هادو هنايا. غيتا عايشة الحياة تما مع راسها، شوف كتخيل راسها فراشة هي الوسط اللي قلت لك. كتقول لي هنايا كاينه الدوزه، فين كاينه الدوزه الله اعلم، mais صراحة هادشي كيبان واعر بزاف. شوف تبارك الله الاراضي شحال خضر وشحال مستفين، هاد الديكور هكا مع الخضوره ناضي. وقفنا نديرو استراحة في الطريق. c'est dommage صراحة ما كاينينش ديك القهيوات اللي مولفين كنلقاوهم، surtout في داك البلاصة ديال الشمال ملي كنكونوا الفوق في المغرب. كنت ماشي في الطريق وكتلقى قهيوات هكا زوينين، كتجلس كتشرب قهوة على الطريق. دابا لقينا غير واحد station d'essence هي فين وقفنا نرتاحوا شويه. عرفتوا في الشمال باش كيعجبوكم طرقانها، اي طلعه اللي غتطلع على شي منظر كتلقى فيها قهوه. داكشي اللي خاص يكون صراحه. كيما بغات تكون، يا زعما بسيطة يا زوينة مقاده وداك الشيء. هنايا في هاد الطرقان هادي تاونات قريت با محمد ما لقيناش بزاف، و c'est dommage. عرفتي وفي الربيع راه شي مناظر vraiment الحماق وبالعين حسن بزاف من التليفون. ايوا نكملوا الطريق ديالنا. نكملوا طريقنا. كاين الحرارة. كاين صهيد. كي جاتك الطريق؟ صراحة عجباتني، جميلة جدا، فيها بزاف ديال المناظر واعرة، sauf que الربيع بدا كيمشي. عرفتي والله لا لاحظنا الفرق غير ما بين كنا جايين هاد يومين وما بين دابا، vraiment كتحس انه des parties كبار بداو كيصفاروا. دغيا بواحد السرعة ما كيتخيلهاش العقل. الطريق اللي دزنا منها الصراحة هذه مزيانه وفيها كودرون مزيان، هي اننا هبطنا من سد الوحدة حتى قرية با محمد، عاد شدينا طريق تاونات، وهي الصراحة راه حنا خرجنا في داك الطريق اللي كنا غنخرجوا منها من ال piste الاولى، غير بحال الا كنا غادي نمشي واحد 30 دقيقة ديال la piste عاد نخرجوا في مولاي بوشتا الخمار وعاد نكملوا لتاونات. دابا بحال لا évit ينا داك 30 دقيقة ديال la piste وضربنا واحد تكون 40 دقيقة بحال هكاك، زدنا علينا واحد 10 دقائق ماشي بزاف باش بحال ضربنا الدورة و évit ينا داك la piste الاولى. mais صح احسن اللهم تمشي هكا بشوية عليك في طريق goudronnée ولا تبقى مكرفص، surtout ملي ما كتكونش عوال. الطرقان كيكرفصوا واحد شوية. بصح و le but اصلا ديالنا هو اننا نمشيو بشوية ونتمتعوا من الطريق. ماشي اننا نبقاو داك les pistes كنتزعزعوا داكشي، ما كانش هذاك هو الهدف ديال هاد الخرجه. دابا تقريبا بقات لنا واحد 50 دقيقة تقريبا باش نوصلوا ان شاء الله لتاونات. بالضبط، بقات لنا 40 دقيقة ونوصلوا لتاونات ان شاء الله. نشوفوا l'hôtel اللي غنجلسوا فيه. Exactement، ونمشيو نتغداو في واحد البلايصه زويونه كتطلع على سد السهله. لقينا هاد ال coin هذا في الطريق، زدنا واحد même pas واحد 5 دقائق بانت لنا هاد الطبيعة هادي زوينة وحنا عاوتاني نوقف. اجمل حاجة فاش كتوقف ما بين الجبال وكاين كيكونوا داك les plateaux، يعني شي مساحة اللي شاسعة. شاسعه وحاليه ما بين بزاف ديال الجبال، كتلقى فيها واحد الخضوره à perte de vue، عرفتي عينيك ما كتقدرش تشوف شنو هي اخر بلاصة في داك الخضوره. وهذه la chambre ديالنا، لقينا هاد la chambre هي اللي disponible كبيرة هنايا في تاونات مع ما réserv يناش قبل. هذه زعما suite كبر شوية من les chambres الاخرين اللي لقيناهم عامرين، كتطلع على واحد المنظر مزيون، ولكن الجو دابا بحال تغيم دقه واحدة ما بقاش كيبان مزيان. الجبال كيبانوا لهيه بعادين mais ما كيبانوش مزيان، عرفتي هبطات واحد الضبابه بيضاء. و l'hôtel اللي حنا فيه دابا سميتو Golden Star، جاي في الوسط ديال تاونات. les chambres doubles اللي قلت لكم لقيناهم عامرين كيديروا 550 درهم، وهذه اللي كبيرة واللي هي لقينا خاوية كدير 700 درهم. المهم ارتحينا واحد السويعه د المكانة تقريبا، وغيتاتون دبرتنا على واحد البلاصة واعرة فين نمشيو نضربوا واحد الطاجين ياك. اييه، واحد البلاصة اللي ممكن الواحد يبات فيها الصراحة حيت فيها خيمات، donc حنا قلنا نمشيو نتغداو فيها. عيطت command يت واحد الطاجين، j'espère bien يكون وجد. عيطت لها الاخر لحظة وهي تقول لي كتعيطوا ليا بنتي ديما حتى الاخر لحظه. كنت كنقول زعما علاش انا اللي غتجي فيا هاد الغوته؟ قلت لها فوق ما كان، قالت لي خذ باش راحتك. جاوباتني قالت لي وديما كتقولي لي فوق ما كان، ولكن فاش كتوصلوا عندي كتبقوا عليا فين هو الطاجين. صافي حافظه. ايوا صافي درت معاها مع 5، هذه 5:15 حنا عاد ماشيين زعما. دايرين معاه مزيان. راه درت معاها مزيان، زعما راه كلمتي هي اننا ما غاديش نجيو بكري. شوفوا طاجيننا كي واش موجود ولا لا. ما بعيداش بزاف، شي 3 ساعات. بحال هكا. تيتون بلاصة ناضيه هادي، عرفتي راه c'est dommage انه راه كاين الجو مغيم بزاف، ما كيبانش هادشي زوين، vraiment l'endroit خطير. وكاينين هنايا شي وحدين جالسين. كاين des vans. Caravanes. واه ناضي هادشي ناضي. نهار نبيع Gladiator مورا خاص يكون ال van. Van. Next step. نعاود نعيشو expérience جديده. إن شاء وشوفوا لي هاد الجمال، ما غاديش نهضر دابا على جمال المنظر، ولكن غادي نهضر على هاد الدبابة هادي. ما يمكنش. الحلم من بعد Gladiator هو هذا بالضبط. هادو اللي تيكونوا بحال هكا، شحال هادي كانوا كيعجبوني هادوك اللي cute وزوينين instagrammable، ولكن اكتشفت من بعد انهم ما كيدخلوش لبزاف ديال البلايص وكتبقى limité. هادو كنشوفوهم كيباتوا في شي بلايص راه حتى inaccessible حتى شي حاجة اخرى. شوفوا تبارك الله على روايض كبار فيهم كل شيء لداخل، c'est magnifique، كيعجبوني بزاف. هذا مثلا حتى هو زوين، ولكن تلقاوه ما كيدخلش بزاف ديال البلايص. هذا بعدا عندهم كبير لواحد الدرجة راه ما عرفتوش كيبان، mais vraiment كبير. وهذاك هذاك الحب دابا ولا. وهذه هاد البلاصة هنايا اللي قلت لكم فيها des tentes واجدين، bien sûr يمكن لكم تحطوا la tente ديالكم في هاد الجهة اللي وريتكم فيها les vans. وهنايا كاين des tentes واجدين للمباته، حتى هما زوينين الصراحه. يسحق هو كاين الصهد بزاف عليها، ما فكرناش ان نباتو فيهم. اللي عاش l'expérience ديال يكون في une tente والمود ديال الصهد كيعرف شنو معنت المباته في الصهد بزاف، وشحال la tente كتجمع الصهد عليها. فكرنا اننا غير نجيو نتغداو، ما هي ديروها في بالكم للناس اللي يقدروا يبغيو يجيو، l'espace زوين بزاف. تا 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 تا. allez. جبت الضميره. yum yummy. ما كنتش انا عارف ان هادشي اللي غادي ناكلو. علاش؟ هادشي اللي كنا ماشي غادي ناكلو. قلتها لك، ماشي جبت قلت لك الضميرة؟ commandé دجاج بالدغميره. أوه، مخير ناضي. كينسى راجلي، لا حول ولا قوة الا بالله. عرفتي من نهار خرجنا للطبيعة داكشي اللي كنت نقول. والله لا القص والماكله، يلاه تغدينا ما كملناش نص ساعه، نيشان الكاسكروت نيشان. ما كذبش اللي قال الطبيعة كتجوع الصراحه. دابا اين الطبيعه؟ واش الطبيعة هذيك ولا الطبيعة هذه؟ ها الطبيعه. داك الماكلة كاملة اللي كاينه، الطاجين، مليويات، اتاي، القرعة الماء كبيره، 150 درهم. شنو اللي مشات؟ لا ما يسحبني هضمتيها، ولكن دابا صدمتيني. حسابك جاني الجوع عاوتاني. 150 درهم. 150 درهم. حلف بالله. غلا عليك مسكين. والله الا لا غلا عليك مسكين. مخيرة. واعره، عرفتي راه كلينا بزاف، راه كنقول لكم طاجين ديال جوج ديال الناس، الماء، جوج ملويات، ومعاهم العسل، معاهم اتاي، بزاف ديال الحوايج، 150 درهم. مزيانه. بخير. مخيرة. بزاف. باش يشجعوا الناس انهم يجيو لهاد البلايص هذا. والله لا بلاصة زوينة الصراحه. وراه وريتكم الجهة ديال les tentes بالنسبة للناس اللي كيعجبهم يباتوا في هذا ال style.